بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنتكلم عن اول سيمتوم في الريسبيراتوري سيستم، وطبعا الكف من اهم السيمتومز اللي انت هتقابلها يعني. تمام. طيب في البدايه يعني ايه كف؟ كف يعني sudden expulsion of air through major airway، خلاص، او sudden expulsion of expiration. يعني الاكشن ده او الصوت ده اللي طالع ده اسمه ايه؟ كف. طيب احنا اي سيمتوم بيقابلنا قلنا في الاول لازم تعرف ان انت في اكيوت ستيت ولا لا، وبعد كده بعد ما تشوف انا السيمتوم اللي العيان جاي بيه ده كريتيكال انف ان انا ابتدي اعمل رابيد اسسمنت، اشوف العين بتاعي كومبنسيتد ولا دي كومبنسيتد، يعني الهيموداينامكس بتاعتي ستيبل ولا نوت ستيبل، وبعد كده ابتدي اعمل اناليسيز العادي. اي اونست احنا بنتكلم على اي سيمتوم احنا بنتكلم على الاونست والكورس والديوريشن والكاركتر، وات انكريز وات ديكريز، الاسوشيشن، خلاص. والمفروض لو انا بتكلم في الشيست احنا بنحترم جدا كلمه لاست اتاك، ماشي. والمفروض ان انا اعلق على حاجتين، الدايورنال فاريشن او السيزونال والبوزيشن، كويس كده. طيب ايه المشكله لما بيجي عندك اكيوت كف؟ انا يهمني بصراحه التريجر، خلاص. هل العيان ده اكسبوزد لحاجه، يعني كيميكال انهاليشن حاجه معينه، وابتدى بعد كده يحصل هايبر سنسيتيفيتي رياكشن للاير واي، ولا ان العيان ده فيه فورين بودي امباكشن، تمام، ولا دي انافيلاكسيس عاديه وعملت لي اوبستراكشن للابر اير واي، لارنجيال اديما، لارنجيال اسبازم، انجيوديما، وهكذا. يبقى ده الاكيوتنس اللي يعنيني في اي عيان جاي بيكح، يقول لك ده كحه يا دكتور، ده احنا دخلنا شغالين في المصنع فهو داخل الاوضه بتاعت الكيمياء مش عارف ايه، الولد ابتدى نفسه يضيق، يكح كحه كبيره جدا، وبين وشه بيزرق، انا شفايفه بتتنفخ، ده انافيلاكسيس، ده انجيوديما، ده انا هتعامل معاه امرجنسي. لازم العيان ده ياخد شورت اكتنج ستيرويد، وايفن ان انا لو اضطريت احط اديله ادرينالين واكسجين ماسك. سليم. الموضوع ده يختلف عن ان واحد جاي لي العياده وبيقول لي انا عندي كحه، خلاص. اي سيمتوم المفروض دي الاناليسيس بانل بتاعتي، ولكن الكف اول ما انا هبدا اعمل له اناليسيس هسال العيان بتاعي سؤال، خلاص. ده مش اكيوت بقى. واحد جاي بيقول لي انا عندي كحه، فاول سؤال انا بقول له الكحه دي ناشفه ولا الكحه دي ايه؟ ببلغم، يعني دراي ولا ويت، صح؟ مش انت اي حد بيسالك في البيت جارك في انا عندي كحه بقالك كام يوم، بقالي 5 ايام، طيب قبل ما تعمل حتى اناليسيز تقول ده الاونست ده اكيوت ولا سب اكيوت ولا كرونيك، بتزيد بايه بتقل بايه، قبل ما تعمل اناليسيز للداتا دي انت بتساله بتقول له دي كحه ناشفه ولا كحه ببلغم. سليم. طيب انا هنبهك بقى وافكرك وافكر نفسي، اي عيان عنده كحه ناشفه لازم تسال 3 اسئله. الدراي كاف دي related to time، related to drugs، related to position. تمام. related to time عشان استبعد الاسمى، يعني هيجي عيان يقول لك انا عندي كحه ناشفه بتزيد بالليل والصبح بدري، خلاص، لها دايورنال فاريشن اللي احنا كنا بنتكلم عليه، يبقى لازم افكر في العينين الاسماتيك. تمام. لا، ده ريليتد تو دراجز. بص يا دكتور، انا اصلا عندي ضغط وكنت عند دكتور الباطنه بتاعي الاسبوع اللي فات، كتب لي الدواء ده اسمه ايزابريل، ومن ساعه ما خدت الدواء ده انا عندي كحه ناشفه وبيجي لي شرقه بالليل وانا نايم، وفي 10% بيجي معاهم كوتينس مانيفستيشن اب تو انجيوديما، خلاص. يبقى انا عندي هيستوري اوف ايس انهبيتورز، انجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتورز، يبقى ده دراج، يبقى ريليتد تو تايم عشان اعمل رول اوت للازمه، ريليتد تو دراجز عشان افكر في العيانين
اللي بياخدوا ايس او اي دراج ممكن دراج تاني، بس الاهم والاشهر بالنسبه لنا هو الايه؟ الايس. او ريليتد تو بوزيشن عشان العيانين بتوع الريفلكس اللي عندهم ايه؟ جيرد. سليم. جه العيان بتاعك قال لك والله يا دكتور انا هي كحه ناشفه وما عنديش ريليشن للتايم وما عنديش ريليشن للبوزيشن وما عنديش ريليشن للدراج. طيب الكحه دي معاها اسوشيشن، يعني في سيمتوم تاني انت قمت جاي مراجع معاه السيمتوم بتاع الريسبيراتوري سيستم كله سبكتوريشن وشيست بين وقعدت تعدله، قال لك لا دي كحه ساده. كحه ايه؟ ساده. يعني انا عندي برزنتيشن ايزوليتد دراي كاف. الايزوليتد دراي كاف حضرتك في الوقت ده هفكر في حاجه من اتنين، يا حاجه من بره يا حاجه من جوه. يعني ايه الكلام ده؟ حاجه من بره من اول بقى السكين والماسل، انا عندي مايوسايتس، عندي فراكشر ريب، عندي بلورال افيوجن، عندي نيموثوركس. شكرا يا عم احمد كتر خير، تسلم ايدك. تمام؟ يا عندي حاجه من جوه بتكلم في ميدياستاينال سندروم، بريكارديال افيوجن، بريكارديال تمبوناد، سوبيرو فينا كيفال اوبستراكشن، ميدياستاينال ماس. يبقى انا لازم اخد بالي ويبقى عندي فيزيكال سينس وكلينيكال سينس. انا دلوقتي كحه ناشفه ليها تايم ريليشن، دراج ريليشن، بوزيشن ريليشن، ملهاش. في اسوشيشن معاه، في تمشي مع الاسوشيشن، ما انت عايز توصل. خلاص قال لك معايا شيست بين، معايا مش عارف كذا، كمل اناليسيز للداتا بتاعتك. قال لك لا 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 معيش اي حاجه، هي كحه ناشفه بس. فانا بفكر في حاجه ميدياستاينال، حاجه من جوه، يبقى بفكر في حاجه من بره، مايوسايتس، بلورزي، بلورال افيوجن، نيموثوركس وهكذا. خلاص؟ طيب فرجعت تاني تكمل الأونست اكيوت. انا بتعامل في المرحله دي بفكر في الاكيوتات، فورين بودي امباكشن، انهاليشن، مش عارف ابر اير واي اوبستراكشن، انافيلاكتيك شوك. مش دي الاكيوت؟ سب اكيوت او كرونيك هفكر بقى في الانفكشن والكرونيك اوبستراكتيف اير واي ديزيز. ليه الكاف مهم؟ لان الكاف ريسبتورز ديت موجوده في كل التيشو بتاع الريسبيراتوري سيستم. خلاص؟ طيب الكورس بروجريسيف، ستيشنري، ريجريسيف. الديوريشن ده انا بتكلم باقل من اسبوعين، لا ده اكتر من اسبوعين، ده انا بقالي 3 شهور عشان اقول المشكله بتاعتي انا همشي فين، عشان لما ارجع افكر في الايتيولوجي يبقى انا عارف انا المسار بتاعي ايه. ده انفكشن، ده دراج، ده بتكلم على بارينكيمال ديزيز، ده كورونيك اوبستراكتيف اير واي ديزيز وهكذا. طيب والكاركتر احنا قعدنا شرحنا وقلنا الكاركتر ده الدراي كاف والقصه بتاعتنا تمشي منين، اولها ايه واخرها ايه، ايه اللي بيزودها وايه اللي بينقصها عشان التريجرز. انا بزيد مع المجهود، ده اكزيرشنال انديوس ازمه وهي عامله دراي كاف. تمام؟ لا بتزيد مع دواء معين، اكسبوجر، ده ايريتنس معين، انا بشم دخان السجاير، بشم التراب، بعمل كذا. خلاص؟ لها بوزيشنال ريليشن، انا لما بنام على جنب اليمين تزيد، لا هقعد افكر في كل ده واحنا ماشيين في الناس هتفهم اللي انا بقوله. الاسوشيشن بما ان الكاف ريسبتور ده موجود في كل ريسبيراتوري سيستم، يبقى اذا الاسوشيشن هو اللي هيحدد لي الباثولوجي منين. انا بتكلم في بلورال ديزيز، بارينكيمال ديزيز، برونكيال ديزيز، ميدياستاينال ديزيز. تمام؟ اللاست اتاك ده مهم في اي حاجه بتيجي في صوره اتاكس. الازمه طبعا والهايبر سنسيتيفيتي على راسهم، يعني ايه كان شكلها ايه ونفسها ولا ملهاش. الدايورنال فاريشن او السيزونال فاريشن عشان برضو العينين الازماتيك او الاتوبي، والبوزيشن عشان احنا هنعرف بعد كده هتفيدنا اكتر في العينين بتوع الويت كاف او الكاف ويز اكسبكتوريشن عشان نشوف العينين بتوع اللنج ابسس، بتوع البرونكايكسس وهكذا. تمام؟ يبقى ده ما يخص القصه بتاعت انا عندي دراي كاف. لا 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 العيان ما قالكش كده، قال لك والله يا دكتور الكحه اللي عندي دي ببلغم مش كحه ناشفه. تمام؟ طيب البرودكتيف كاف اي اكسكريتا بتطلع من الجسم ينطبق عليها او لازم انا بتكلم عنها قبل ما اعلق على الاكسبكتوريشن ده، الاونست وكورس والدوريشن والكلام ده، السكيما الثابته بتاعتنا. لازم اعرف
الاكسكريتا دي الكالر بتاعها ايه، الاماونت، الكونسيستنسي، والاودر، والبوزيشن ريليشن. تمام؟ يبقى انا اي عيان بيخرج اي اكسكريتا، ده مطلع بلغم، مطلع فوميتنج، اي اكسكريتا من اي حته، خلاص الستول حتى، لازم اعرف الكالر، الاماونت، الكونسيستنسي، الاودر، وهل لها علاقه بالبوزيشن او بتزيد بايه وبيزيد بايه، الحاجات اللي بتهيجها. طيب انا هاخد بصراحه الاماونت الاول. عيان بيكح كحه دي ببلغم، الاماونت يفرق معايا ليه؟ لان ده حاجه بسيطه جدا هتحدد لي الباثولوجي بتاعي فين. لو انا عندي الاماونت بتاع الاكسبكتوريشن ده لارج اماونت ولا سمول اماونت؟ سمول اماونت انا بتكلم على حاجه برونكيال ديزيز، يقول لك بلغم كميته قليله وفيسد عامل زي الاستيك بيشد كده واقعد انحنح عشان اطلعه. قال لك لا لا يا دكتور ده كتير، كميه البلغم دي كبيره، بروفيوز، ممكن يبقى ووتري او ميوكويد، يبقى انا بتكلم ده بارينكيمال باثولوجي. خلاص؟ يبقى انا باول سؤال بس في الاكسبكتوريشن الاماونت سمول ولا لارج، قدرت احط ايدي انا في الباثولوجي بتاعي ايه؟ فين؟ ده برونكيال ديزيز ولا بارينكيمال ديزيز؟ سمول اماونت ده برونكيال، لارج اماونت بتكلم على بارينكيمال. طيب الكالر بتاعي هو وايتش، خلاص؟ يبقى انا بتكلم غالبا ده ميوكويد في حالات الازمه، تمام؟ او كرونيك اوبستراكتيف ايروي ديزيز. انا هتكلم هنا بس عشان تبقوا انتوا كلكم شايفين الكالر. وايتش ولا يلوش ولا ريدش ولا راستي ولا بلاكش ولا جرينش؟ حد عنده الوان تانية؟ طيب وايتش انا بتكلم ده ميوكويد غالبا، وده بتكلم في برونكايتس والبرونكيال ازمه، تمام؟ يلوش غالبا ده في عيانين الانفكشن، تمام؟ يبقى انا غالبا ده مش حساسيه بس، ده ومعاه اكسسربيشن نتيجه انفكشن، خلاص؟ ريدش عايز تقول لي هيموبتسيس، يعني خلي الهيموبتسيس ده على جنب لان ده له اناليسيز مختلف. يعني عين بيكح ايه؟ دم او بلغم معرق بدم، تمام؟ راستي ده في الكونسوليديشن، عينين بتوع النمونيا. طيب بلاكش الناس اللي عندهم كربون مونوكسيد توكسيستي، الحاتي راجل شغال على فحم وبيشوي كفته وبتاع، فيبقى البلغم بتاعه اسود، ما نخضش انا ده كربون مونوكسيد. طيب جرينش انت بتتكلم غالبا في العينين بتوع الفانجل انفكشن، تمام؟ طيب يبقى از ريجارد الكالر انت قدرت تعمل اناليسيس عن طريق اللون بتاع السبيوتم اللي بيطلع ده، فانا ابتديت افكر، انا دماغي ابتدت ايه؟ تشتغل. جاء قال لك طيب الكونسيستنسي بقى ده فروسي ولا ميوكويد ولا بيرولنت ولا ميوكو بيرولنت ولا بلاد؟ فروسي ده غالبا القصه باثولوجي، انا بتكلم على البارينكيمال بريميابيليتي، بتكلم على عيانين بتوع بالمونري ايديما مينلي، تمام؟ ميوكويد بتكلم على العيانين بتوع البرونكايتس والازمه. ميوكو بيرولنت اللي معاها سكندري انفكشن. بيرولنت بتكلم على العيانين بتوع سابيراتيف لانج ديزيز واللانج ابسس. خلاص؟ البلاد رجعت للقصه بتاعه الايه؟ الهيموبسيس، وانا هفصله دلوقتي، تمام؟ الاودر بتاع الاكسبكتوريشن ده اودرلس عادي، عيانين بتوع برونكايتس ما عندهمش حاجه، اودرلس، تمام؟ لا ده اوفنسيف اودر، ده سابيوراتيف لانج ديزيز،
خلاص ده ميتاليك ده كذا، بقى عندي فيه سكندري انفكشن حصل. تمام. البوزيشن ريليشن، الاكسبكتوريشنز اللي بتطلع دي لها علاقه بالبوزيشن. يعني يقول لك انا لما بميل لقدام بجيب بلغم كتير جدا، ده عين برونكيكسس. لا انا لما بنام على جنب اليمين مثلا بجيب اكتر، العين بتوع اللنج ابسس، فده يونيلاترال باثولوجي. فانت عمال تجمع وتقول ده بارينكيمال ولا برونكيال، الباثولوجي بتاعي ده في صوره كونسوليديشن، ولا انا بتكلم على ازمه وكرونيك اوبستراكتيف اير واي ديزيز، ولا انا بتكلم على برونكيكسس. انا كل ده بس عشان عملت اناليسيز للاكسبكتوريشن دي. تمام. فانا من خلال الاناليسيز انا قدرت اكون فكره مبدئيه الباثولوجي بتاعي فين، قبل ما اروح اعمل لاب تيست تحليل دم، ولا اصور اعمل اشعاعات ولا الكلام ده كله. ودي فايده الهيستوري، ازاي يبقى عندك ارت اوف تيكينج هيستوري وتعمل اناليسيز للداتا بتاعتك كويسه، وتعمل فورميليشن للمعلومات اللي انت اخدتها دي. تمام. طيب انت قعدت كل شويه تقول لي البلاد، وقلت لي خلي الهيموبسيس على جنب لان الهيموبسيس ده قصته مختلفه. ماشي. هو جه العيان قال لك انا عندي كحه ببلغم، والبلغم ده ايه؟ معرق بدم يا دكتور. خلاص. فانت قلت ده التعريف. طيب يبقى انا دلوقتي هروح امسك الهيموبسيس، والهيموبسيس ده سيمتوم محترم والارمنج. يعني ايه عيان بيكح دم؟ يعني ده اي واحد هيجي يكح دم هيتخض. طيب جه عيان بيقول لك يا دكتور انا بكح دم، اول سؤال هيجي في بالي هو ده ترو هيموبسيس ولا فولس هيموبسيس؟ صح كده؟ طيب ترو هيموبسيس يعني انا بتكلم ان الباثولوجي بلو ذا ليفل اوف فوكال كورد. فولس هيموبسيس الباثولوجي اباف ذا ليفل اوف ايه؟ اوف فوكال كورد. يعني ايه الكلام ده؟ عيان عنده ساينوسايتس، جنجيفايتس، خلاص عنده مشكله في الاورال كافيتي، بينزف، الجنجفه ديت ضعيفه، يقول لك انا في دم بينزل من اللثه وانا بتفتفه، فبقوم الصبح يا دكتور بيكون الدم متحوش هنا فكحه يطلع كحه معرقه بدم، خلاص، او كتله دم. لا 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 لا، انا اسناني كويسه جدا يا دكتور، ما بيحصلش الكلام ده، ولا الراجل ده عنده بليدنج تندنسي. لان لو بتفتكر احنا اتكلمنا قبل كده وقلنا اي اورفيسيال بليدنج عشان ما تنساش دايما لازم اول حاجه، معلش قبل ما تقول ده ترو فولس معذره يعني، تستبعد الجنرال كوز اوف بليدنج. تمام. والقاعده دي لا تنسى، اي اورفيسيال بليدنج اول سؤال it is a systemic or local. انا عندي جنرال بليدنج ولا لا؟ طيب عايز اعرف العيان ده بيخرخر من اي حته تانية، في دم من مناخيره، هيماتوريا، مينوراجيا، هيماتوكيزيا، مفيش. عنده ميوكوكوتينس مانيفستيشن، عندي ايكوموزيس، بتيكي، الكلام ده مفيش. بتاخد هيستوري العيان ده بياخد اي دواء للسيوله انتي كواجولانت يعني ولا لا؟ هو ده الجنرال كوز، يا دراج يا اما الاسباب اللي انا قلتها. واحنا اتكلمنا في القصه دي قبل كده، هل هو القصه بليتلت فاكتور ولا كواجولوباسي ولا القصه فاسكولار ان ده عنده جزء من الفاسكولايتس ولا لا، ولا دراج؟ هم دول 4 الميجور الكبار يعني. طيب لا هو مش بليدنج، هو مش مش جنرالايزد بليدنج، يعني ده مش سيستميك كوز اوف بليدنج، انا بتكلم في لوكال. فلوكال ترو ولا فولس؟ فولس يعني البليدنج ده السورس بتاعه اباف ذا ليفل اوف فوكال كورت. ترو هيموبسيس بلو ذا ليفل اوف فوكال كورت. تاني سؤال، هو ترو هيموبسيس فعلا ولا هيماتيميسيس؟ يعني ايه هيماتيميسيس؟ فوميتنج اوف بلاد، مش كافينج اوف بلاد بقى. طيب هتفرق بينهم ازاي؟ الهيموبسيس بريسيدد باي نوزيا، سوري، الهيموبسيس ده كف، يعني بريسيدد باي كف، يعني بيكح وبعد كده بيكح كحه معاها بلغم معرق بدم او دم. انما الهيماتيميسيس بريسيدد باي نوزيا. الهيماتيميسيس معاه اثناء الاكشن ده في فود بارتكلز في الترجيع ده، انما انا عندي هنا سبيوتم. الهيماتيميسيس فولويد باي ميلينا، انما الهيموبسيس فولويد باي بلاد تنجد سبيوتم. هيطلع لك في الاخر كده سبيوتم معرق بدم خفيف او مشبح، ستريكس يعني، او تنجد زي مسبغ يعني.
طيب يبقى انا خلاص انا جاوبت، قلت ده جنرال كوز اوف بليدنج موجود معايا ولا لا، ولا ده لوكال انا بتكلم على حاجه باثولوجي بتاعي في الريسبيراتوري سيستم، ده ترو ولا فولس، يعني فوق الفوكال كورد ولا بيلو الفوكال كورد، وبعدين قلت ده هيموبسيس ولا هيماتيمسيس، فانا استقريت ان ده ايه؟ هيموبسيس. خلاص. طيب الهيموبسيس بقى as regards consistency الايتيولوجي بتاعه بيختلف. يعني العين ده بيكح دم، فانت بتقول لي او بلغم معرق بدم، هو ده بلاد تنجد؟ خلاص، ولا ستريكس، ولا فرانك، ولا فروسي، ولا ريد كارنت جيلي؟ تمام؟ مش دي الاشكال بتاعت الهيموبسيس؟ طيب البلاد تنجد غالبا ما بنشوفه في العيانين بتوع بالمونري فينس كونجيشن. اشهر واحد فيهم مين؟ مايترال ستينوزس. تمام؟ بالمونري هايبرتنشن، بالمونري فينس كونجيشن. كويس كده؟ طيب لا ده ستريكس، خيوط كده مع الرقبه. اشهر واحد بيعمل كده البرونكايتس على فكره. يعني البلاديست او الستريكس اللي بتبقى موجوده على السبيوتا وبتسال تقول له خيوط دم كده، ده عين برونكايتس عادي، مش مخضوض انا، وده الكومونست على فكره. تمام؟ طيب لا ده فرانك هيموبسيس، بس هو كح دم بيور. اللي يعمل فرانك هيموبسيس كتير بقى، تي بي يعمل بالمونري انفاركشن او بالمونري امبوليزم، برونكوجينيك كارسينوما، وبرونكيال ادينوما، وبتتنسي. تمام؟ وفي سيتويشن معين في التي بي اللي هو البرونكايتيتك سكه هوموراجيكا. انتوا عارفين طبعا ان التي بي بيحب الايبكس، فلما بيحصل كازيشن والنسيج ده بيتاكل بيبقى في فيسلز معدي كده، فلو حصل له ايروجن العيان بيفتح دم محترم، يعني فرانك هيموبسيس عنيف جدا. تمام؟ وده في حالات البرونكايتيتك سكه هوموراجيكا. تمام؟ طيب الفروسي بلاد ده في العيان بتاع ايه؟ الفولار هيموريدج. خد بالك ان الباثوفيسيولوجي بتاع الالفولار هيموريدج شبه بالظبط البلمونري ايديما، ولكن ده ميه انما ده دم. خلاص؟ فحتى في الاشعه بنشك جدا هو العيان ده الراديولوجي فايندنج دي الفولار هيموريدج ولا القصه بالمونري ايديما، وبيبقى كونفيوزنج في الاول، الا بقى بنشوف شويه كابيلرايتس. الراديولوجي مع الفاسكوليتشرز ده هيمشي اكتر مع العيانين بتوع البلمونري. الهيستوري ده كان عيان معاه رينودز معاه كذا، ده عيان الذئبه بتتعالج ده، فهروح ناحيه ده ولا ناحيه ده. الهيستوري هيقويك، انما هم راديولوجي وايز كونفيوزنج بالمونري ايديما والايه والالفولار هيموريدج. انما انا عارف ان ده بيكح دم، انما ده بيكح رغاوي، يعني بيطلع رغاوي من بقه مع الكحه. انتوا عارفين عيان شكله ازاي بيجي الاستقبال بتاع البلمونري ايديما، عنده سيفير هايبوكسيميا، اير هانجر، الايفورت على مستوى الانسبيريشن، العيان بيكاتش الانسبيريشن زي ما بيقولوا من الهايبوكسيميا، وفي كمان رغاوي تسمع الباك بايلاترال بيزل كريبيتيشن عنيفه جدا. تمام؟ طيب اخر نوع من الهيموبسيس الريد كارنت جيلي سبيوتم، وده بيبقى شبه الجيلي فعلا ولونه احمر، وده بيجي في حاجتين سبيسيفيك للكليبسيلا انفكشن والايه والبرونكوجينيك كارسينوم. طيب انا حضرتك سمعتك وخدت هيستوري محترم اهوت، وراجعت السيزونال فاريشن او الدايورنال فاريشن عشان عيانين الازمه، وراجعت الهيستوري اوف انفكشن عشان السي او بي دي اكسسربيشن لعيانين الكورونيك بتوع الاوبستراكتيف ايروي ديزيز، وقعدت اعمل اناليسيز للبرودكتيف كاف باشكالها وكل الكلام ده كله. انا هعمل ايه للعيان؟ بالاكزامينيشن انا عندي جنرال ولوكال. العيان بتاعك كومبنسيتد ولا دي كومبنسيتد ريجارد الهيموداينامكس عشان الايه؟ الاكيوت اونست اوف كاف، واحنا قلنا اسبابها. لا العيان كومبنسيتد، فانا ابتديت اخش على اللوكال اكزامينيشن. تمام؟ سامع ايه؟ سامع ويز وبايلاترال ولا يونيلاترال، بتكلم يعني ديفيوز لانج ديزيز او ديفيوز بارينكيمال لانج ديزيز،
فانا ماشي في القصه بتاعه البرونكيال ازمه مثلا، لا انا سامع بايلاترال بيزل كريبيتيشن وابتديت اشوف العيان بتاعي ده بالمونري اديما، هل معاه سيستميك فينوس كونجيشن ولا البالمونري فينوس كونجيشن بس؟ لا ده انا سمعت العيان لقيت فيه كراكلز لوكالايزد او ديفيوز، شفت هيتروجينيسيتي في الباثولوجي وانا بسمع في برونكيال بريسنج موجود او برونكو فيزيكولار، ده الكلينيكال. تمام. يبقى الانفستيجيشن العيان ده احنا هنعمل راديولوجي اتليست بلين اكس راي، وان كان البلين اكس راي ما هياش مفيده في العيانين بتوع الكرونيك بارينكيميتاس لانج ديزيز. يعني عايز افكر في انترستيشال لانج، بفكر في العيانين اللي هم بتوع الاميون ميدييتد مثلا فاسكولايتس، بفكر في العيانين اللي هم عندهم انترستيشال بالمونري ديزيز. الاكس راي مش هتفيدني قوي، السي تي مهمه في الوقت ده. تمام. انما اتليست يعني انا في برايمري هيلث كير اقدر اعمل عين اكس راي، لقيت باثولوجي بقى بتاع ده لانج ابسس، لقيت شادو مثلا بتاع بالمونري انفاركشن، لقيت ايا كان خلاص اكزاجريتد برونكو فاسكولار ماركينج بتيجي مع البرونكايتس، فعلى الاقل الايمجنج في الوقت ده هو مفيد جدا جدا جدا. العيانين اللي عندهم كرونيك اوبستراكتيف اير واي ديزيز، برونكيال ازمه، انترستيشال لانج ديزيز، مهم جدا جدا لما هتصور العيان تعمل له بالمونري فانكشن تيست وتعمل ايه؟ ارتيريال بلاد جازز. خلاص. دي الميثودز اللي تحت ايدك او الميثودولوجي بتاعتك او الانفستيجيشن اللي تقدر تعمل بيها اسسمنت للعيانين بتوع الريسبيراتوري سيستم اللي هيجوا لك بايه؟ بريزنتيشن اوف كف. تمام. يعني اتمنى يكون كده الموضوع اتلم كله، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.